مختلفة. دياز يضيع ركلة جزاء، واضح. السنغال تغيرت تماما في الشوط الإضافي. كرة فيها تماس، يلعب الكرة لنايف، خطأ على مصطفى. أجمل صلاح الدين خشية جزاء. تدخل من جديد بالنسبة لليومين. تيرغالين بالمراقبة، مرة أخرى، مرة أخرى خطأ ياسين بونو. ياسين بونو دائما ردة الفعل، يرسل الكرة طويلة في الراس، التحضير، يوسف المسير يحاول فيها من التمريرات يا وليد. هنا طبعا مقاتلة الى بعد ذلك، التحضير لما هذا stress هذا، يعني كنا حنا متوقعين الفوز، فكنتفاجئوا بهذه النتيجة هذه. ما يعني ما عجبناش الحال، كنا جايين فرحانين ويعني عندنا امل كبير اننا غنفوزوا، يعني غناخذوا الكاس، ولكن قانون اللعبة هو هذا. وكنا عندنا امل مع ابراهيم دياز في ذاك البيلانسي، هو اللي من ما سجلوش، هو كان هذاك زعما ملي كنقولوا زعما هذاك هو اللاعب الافضل، ملي ما سجلش ذاك البيت راه ما بان لي حتى حاجه، انا ما بان ليش شي امل كاين اخر. ما كنلومش هادي، يعني قالوا اللعبة هو هذا، يعني هما داروا مجهودهم، ولكن النتيجة ما كناش كنتمناوها تكون هكا، ولكن مع الاسف.